السلام عليكم في قناة ريتاجي أريج فاميلي. اليوم غنقادو حلوة 10 دقائق. غنحتاجو في المكونات ديالها جوج بيضات، كاس السنيده تاع العنبه، كاس الزيت، دقيق، معلقه صغيرة تاع خميره الحلويات. اول حاجة غادي نديرو، غادي نهرسو جوج بيضات. دروكا غادي نخلطوهم. غنزيدو واحد القبيصه تاع الملحة، كاس تاع سنيده، وغادي نخلطو. تا نبقاو نخلطوهم مزيان تا تذوب لينا سنيده. وضفت واحد الكاس تاع الزيت، كنخلطو دروكا داكشي، كنخلطو داك الخليط ديالنا. وكنخلطو مزيان داك الخليط ديالنا. كنضيفو الدقيق. دروكا غادي نحط الطراب وغادي نبدا نبزز داك الخليط بصباعي. هذا هو الشكل تاع العجين اللي حصلنا عليه. من بعد كنقسموه على جوج، كناخدو واحد الطرف تاع العجين كنديرو فيه الكاكاو وكنخلطوه مزيان تنحصلوا على العجين اسود. وكنبقاو كندلكوها مزيان حتى كنحصلوا على اللون اللي بغيناه. ودروكا كنحصلنا على العجينة السوداء والعجينه البيضاء. غادي نقسم العجينة البيضاء على نصفين، غنكورها تعطيني واحد الشكل كرة، ونفس الامر غادي نديرو مع العجين الاخرى. فيديو. وكنقسم كذلك العجينة السوداء بنفس الطريقة وكنكورها مزيان حتى كتعطينا شكل كورة. وكنبدا كندلك ديك العجينة البيضاء، كندلك وكنبقى كندلكها بنفس الطريقة اللي كتشوفوا، ونفس الامر غادي نديرو مع العجينة الاخرى. وكناخذ نفس كناخذ العجينة السوداء وكندير لها نفس الامر. وكنضفروها بهذا الشكل، وهذا هو الشكل النهائي ديال اللي كنحصلوا عليها. وكنبقاو كندلكوها وكنحط حتى كتعطينا هذا الشكل تاع الفقاص، وكنحطوها باش طيب. وما تنساوش دهنوا اللاطه بالزيت وديروا like. وهذه الحلوة بعد ما خرجنا من الفران وذوبنا واحد شوية الشوكولا وذوبنا الشوكولاط باش ندهنوها. هكا غادي ندهنوها كلها. وهذا هو الشكل النهائي تاع الحلوى ديالتنا. كنتمنى تعجبكم. وهذا هو الشكل النهائي ديال الحلوى ديالنا، كنتمنى تعجبكم.